اطلع live دا اتعلم، بس تعرف شنو هذا ال live مال تك تك، بس بدنا نشوف شنو هاي. نصيحة قدم لهم. نصيحة اليوم. لا تصير مثل اياد علاوي وتهين الناس بمهنهم، لان اياد علاوي يهين الناس لما يريد يهين واحد يقول له بايسكلشية، فهذا الشيء مو صحيح لانها ما تعتبر اهانه. البايسكلشي هي مهنة، الناس تسترزق من عندها وتعيش. وش يعني بايسكلشي؟ يعني يسوق بايسكل لو يصلح بايسكلات؟ ما اعرف والله بصراحة، يصلح اول مرة بايسكل. اسمع هيك بايسكل. يعني اكو هاي القصة مال هذا عربنشي، هذا بايسكلشي، هذا قندرشي، هذا كلهم مهن، وهاي المهن لازم تحترم وما تستخدم للاهانات، لان هي مو اهانه اصلا. اكو بوزارشي همين. عادي، انا كنت بايسكلشي، لا، مش بايسكلشي بصراحة، انا كنت في تركي. في تركي. إيه. اي. معلومة مهمه، انا كنت في تركي في فترة ما تقريبا 3 سنوات، واللي يفتهم بالمحركات والسيارات، انا كنت اقص واشرات وغازقيتات مال سيارات. اي والله.